صباح النور، صباح الفل والياسمين. عسلامة البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهاير جديد نبداوه بالطاقة الإيجابية. إن شاء الله يا ربي أيامكم الكل هزينة وفرحة. حسيلو البنات، فيديو اليوم مختلف شوية، هكا فيه روتين خفيف في بيت النوم باش نشارك معكم شوية مشتريات من الفريب. قولوا ليش عاملين، ايش عامل فيكم رمضان؟ بالحق والله العظيم انا واحدة من الناس الحمد لله، اما تعبت والله ما نحكي لكمش، على راسي مكسر. الحمد لله على كل حال واحوال، بين الدار وبين دارنا وبين مسوكة. اكهو نلقى روحي في الليل توب بالكو، هذا اذا كان رقدت لي بالطبيعة. على كل بنات ديما نقولوا الحمد لله. في الحالات الكل. الهوني قمت نهاير جديد، طاقة جديدة، حبيت هكا نجدد الطاقة في البيت والكل. قلت خليني نبدل. بدلت الملاحف متاع الفروشات، حليت الشباك باش هكا تتهوى، كما قلت لكم نجدد الطاقة والكل. اليوم راجلي قاعد ما يخدمش، donc خليت بحذاه مسوكة في الصالون وجيت قلت خليني نعمل تنظيف البيت النوم juste باش نرتب وكها. والله يا البنات قمت ما فينيش جهد وعملت لها خيشة خفيفة وكها. اما الطقس بسم الله وما شاء الله، الشمس في قلب السماء متاع هكا تنظيفة باهية وعميقة للدار. اما كما قلت لكم ما عنديش وقت على خاطر نقوم. اما ركحت مسوكة ندوش لها ونبدلها دبشها، نرتب هكايا الدار. كان عندي مسحة خفيفة نبدا نجري نعملها باش نمشي لدارنا، هذيك هو الوقت شنو يكفيني. donc ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي ما نعرفش باش نقول لكم يتعدى رمضان ونعمل gros ménage. هذاك هو نفوت رمضان ولا بالكشي قبل العيد نعمل لها تنظيفة عميقة بالكدا. هي راهي مضيفة الحقيقة، اما هكا الطقس نحب نغسل فيه بالاخص صندليت بيت النوم. alors لا ما عادش يتحملوا، الله غالب فرشتهم وكما تعرفوا معناها هكا عفسنا فيهم الكل. donc انا مش مرتاحين في، هما في العينين مرتاحين، في العينين تراهم تقول نظاف، اما انا puisque عارفه شنو اللي مشى عليهم donc ما عادش حاملتهم الكل. الهوني هاو رتبت الفرش، جيت باش نعمل فرش مسوكه زاده باش نفرش لها كيفي. البنات كان نحكي لكم قصة الفرش هذيا نتاع ما من زهازها، كانت ما تخدم فيهم هذوما الفروشات، تطرز فيهم وتخدم فيهم. donc عطاتني واحد هكايا في ال jaune وواحد اخر في ال blanc. كنت تفكروا قبل يمكن في عهد امي هاي قبل في التسعينات هكاكا، كان الفرش كي يتفرش تعمل عليه هكا المسند كالمدور هذاك الكبير. انا كيف لقيت عندي المسند هذاك قلت خليني نعملو فرش المسوكة، عملته لها ملحفة ومعاها زوز معناها قشور متاع مخادد هكا. وليد كيف نفرش هذاك نحب هي زاده نعملو ماتشي معناها. والهوني حاسيلو البنات كملت باش ما يطويلش عليكم الفيديو، خاطر باش نشارككم شنو خذيت من الفريب. عسلامة البنات ومرحبا بكم معايا. وتوا رجعت لكم كيما قلت لكم باش نوريكم مشتريات الفريب اللي خذيتهم من مسوكة. بالحق يا البنات راهو فريب قد ما نقول لكم top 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 على الاخر. القطايع اللي فيه ياسر مزيانين، بيسامحوني خلينا نربط هذايا. حاسيلو قمت مزروبه قلت خليني نصور معكم فيديو، شوفوني هاك. حاسيلو قلت لكم فريب top top على الاخر. انا الحقيقة ما نعرفوش، متعدين بالصدفة يا اخي شفت عنده حاجات ويبيع يا البنات tout ce qui حاجات نتاع صغار، jouets، صبابط، اي حاجات نتاع صغار تلقاوها عندهم. هو في منوبة البنات كان تصدقوا جاي في نهج، معناها même pas تجيب عليه خبرة انه بوتيك نتاع دبش، اما العبيد يمشيو له لا يعرفوه، معناها الكليونات اللي عنده sinon راهو يبيع على الفيسبوك والانستغرام. انا الحقيقة ما خذيتش، اما ان شاء الله كيف نرجع مرة جاية يا اما نعمل لكم فيه جولة وباز اني باش نرجع، والا نتاقي لكم معناها ال page نتاعو، ادخلوا شوفوا اتفرجوا. الحقيقة باش نشارك معاكم شنو خذيت. اجاو نقربوا مع بعضنا ونشوفوا. ما تخافوش البنات، مش البانو هذا الكل مش هذايا الكل خذيت لها حاجات هكا متاع وقتنا توا، وحاجات متاع صيف. قلت au moins يبدا الصيف، يبدا في الصيف عندها ما تلبس والكل، على خاطر انا كيما تعرفوا تعدت période الشتاء والكل، وانا نلبس فيها في les grenouillères، les grenouillères الخشين معناها كيما تعرفوا مازالت bébé صغيرة ونخاف عليها من الهواء والكل، donc ما حبيتش نتفلسف برشا في لبستها ونلبسها حاجات هاكا grenouillère و باش تلفلها على جنابها والكل وديما يمشي. توا حسيت هكا بديت بسم الله ما شاء الله تكبر شوية، وزيد شفت البوتيك هذه alors là معناها صار لي coup de cœur والكل. حاجات يفتقوا والكلهم de marque والكلهم ال qualité نتاع القماش نتاعهم top top على الاخر. كما نعرفوا البنات الحقيقة السلعة الفريب خير برشا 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 جديد. انا هاكا عندهم جديد معناها تبادل والكل، اما الحقيقة لا لا لا، ما ديما التكتكات يعملوهم مكان البلاستيك، ما تشدش ساعات، نزرب نبدا الى حاجة ننطر تك تتقطع. donc هذوما شوفوا التكتكات نتاعهم اكل حديد، هذوما بالحق طيارة على الاخر. هذه الكتكوته هذيا شوفولي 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 هالزين وهالعين، شوفوا يا البنات تفرجوا، راهي تفتق راهي تفتق، تهبل تهبل تهبل، محليها محليها على الاخر. De marque كما قلت لكم هاكا من ديزني، ياسر مزيانه، وياكل الجين نتاعها مش خفيف ومش خشين، تحفة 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 تفتق. الهوني فيها ميني، محلاها يا البنات والله العظيم تهبل تهبل تهبل. جاتها مزيانه، déjà لبستها لها هذيا، لبستها لها البارح، في بالي باش نصور معاكم الفيديو البارح يا اخي ما سهلش ربي، لبستها لها واليوم غسلتها هاكا جبتها حسيلو مازالت منديه شوية. تفتق تفتق على الاخر. اعطيوني رايكم قولوا لي. خذيت لها برشا حاجات محلاهم. هذايا البنات انا نسقت لها ال pull هذا زادا كيف كيف من عندهم. اهو شوفوا لي يا البنات الكتكوت هذا حتى على جين وحده يتلبس راهو يهبل. عرفتوا البنات اللي جاها مش كل مهبتل اللي جاها مسنتر، محلاه محلاه على الاخر. كيف لبستها ال salopette هذيك ال design هذايا ما بانش. اهو البنات هكا جاها تفتق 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 هاكا كيما شفتوا مخبي هكايا. وانا نسقت لها كولون اهو، شوف هو فيه الزينة هذيا لا محالة، اما انا عندي زوز، عندي هذايا الاخر خاطر مبلول، عندي هذايا وعندي واحد اخر نفس ال couleur ما فيهش ال design هذايا. شوفوا يا البنات حاسيلو. لبستها rose كين هكايا. خليني نزيد نوريكم. ومازال مازال ريتوها الكتكوته هذيا، نلقى معاها البوندانا هذيا، نلقاهم هكا معلقين البوندانا هذيا البنات. شفتوا ال design هذيا اللي في البوندانا نفسه اهو اهو، شفتوه اهو، شفتوا حسيلو فري براو تحفة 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 على الاخر. هذيا البنات خذيتها ب15 دينار، هذيا ب15 دينار، هي كانت ب20 دينار بالطبيعة. قلت له ليه 20 ليه مستحيل ناخوها ب20، وزيد راهو باش ناخو حاجات اخرين معناها، راهو مش باش ناخو كان هذيا. صحيح انا متعدية بالصدفة، اما فما حاجات حسيتهم alors là ما يتفلتوش. اني باش نحط لكم معاها هذيا باش نحاول اني هكا. شفتوا البنات جاو يفتقوا مع البوندانا هذيا مع الكولوم اللوطه، يفتقوا على الاخر. قلت له ليه بالطبيعة مانيش باش ناخو مانيش معناها باش ناخوها ب 20 دينار، خليها لي ب 15 دينار. وخذيت ال pull هذايا ب 3000. زاد هذايا يا البنات معناها الكلهم ياسر ياسر يفتقوا. هذايا ب3000. حاسيلو هذوما نتاع الصيف، اني باش نوريهم لكم بعد. خديت لها حاجات للصيف زاده كيف كيف، وخديت لها حاجات للشتاء. فما كعبه حطيتها في بالي باش نلبسها لها تمشي. خديت لها البنات هذوما، قلت توا وقتهم الكل هاكا تلبس حاجة خفيفة، وتلبس حاجة خفيفة وفوقهم هذوما. هو البنات هذايا، شوفوا هذايا قداش محلاها، شوفوهم كي البنات راهم صغيرين صغيرين على الاخر، شو قد شو يدي معناها، شفتوا صغيرين على الاخر. هي ياسر ياسر محلاها. هذه مازالت ما لبستهاش، خذيت لها كعبه كي هكا. شوفوا ال design هذايا محلاه لهوني هكا، وفيها بابيون صغيرة وفيها هديه. خذيت لها كعبه في ال bleu، كعبه في ال jaune. شوف كنت زاده هديه فيها نفسهم. شوف كنت زاده هديه فيها نفسهم البنات. خذيت لها منهم trois couleurs اللي لقيتهم خذيتهم، les couleurs اللي لقيتهم خذيتهم البنات. هذوما على 5000، خذيت الكعبة على 3000. هما خذيت لها trois على 3000 من نفس البلاصة اللي خذيت منها المريول. شوفوا هذوما البنات، بربي شوفوا هذو، شو هذيا فيه بابيون من تالي. هذيا قلت لبسها مع حاجة، وانا عندي بوندانا. هيا البنات حطيتها لهوني، قلت à peu près تشبه له، معناها نجم كي نلبسها كين هكايا نلبسها هذيا معاها. هاي حاسين والله يا البنات ما نحكي لكمش. Bon عندي في ال marron، puisque هو فيه ال marron نجم نخرج باللون جملة، نجم نلبسها البيج هذيا معاه. حاسيلو ما نحكي لكمش البنات. هذيا خذيتهم على دينار بطبيعة، هما على 2000، عامل اللي شورت هكايا والكل حاطتهم على 2000. انا خديت مع البنات راهو مش حاطتهم فرز وانتي افرز، لا محطوطين هكا متويين والكل. ريت هذا تلقاه هكا. انا كي جلبني من الاول كيفاش عاملو، عامل البابيون هكا، فهمت؟ عامل بابيون حاطها في الوجه. كي هزيت مش في بالي jupe، مش في بالي pull والكل، نلقاه هذايا الشورت هذا H&M البنات. هو شوفوا بالحق H&M. خذيت له هذايا الجين هذايا، قلت زاد نلبسها gilet من les gilets هذوكم على كولون على فازت، نجم نلبسها ال pull rose هذاك وال collant rose والشورت هذايا زاد كيف كيف. هذايا من H&M، هذايا زاد ب2000. وهذايا عجبني على الاخر، عجبني على الاخر هذايا. شوفوا الزينة اللي فيه، حاسيلو محلاهم هذوما. خذيت الكعبة على 2000. باهي توا نجيو لهذوما. هذوما خذيتهم زاده كيف كيف. خذيت لها هدايا تا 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 تا. شوفوا يا البنات قد النكتة قد النكتة قد النكتة، يهبل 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 هذايا. شفتوا البنات محلاه هذايا. لا اله الا الله محمد رسول الله. تنقول لكم قداش، خلينا نكمل الجيعان نوريكم خاطر كلهم خذيتهم بنفس السوم. وخديت لها هذايا ال pull ال jean هذايا. Bon مش الجين البنات، هو تحسوا كي الجين معرفش قماش وشنو، اما محلاه محلاه على الاخر. قصتهم ليا البنات راهو كلهم جايبه، خاطر هذوما الكل خذيتهم 3 mois، هاكا 3 mois الكل جاها محلاه محلاه على الاخر، يضحك. هذايا هذوما مازال خسرتهم. وخذيت لها هذايا، شوفوا يفض هذايا caleçon البنات، style caleçon مش تجينا كاليابس، يهبل هذايا جاها يفطق زاده. هذايا من كيابي، محلاه محلاه على الاخر. هذايا هذوما les caleçons هذوما تنوريك خذيت زاده وحويجين اخرين، نوريكم les jeans اللي خذيتهم من بعد. خذيت لها زاده هذايا style boyfriend زاده كيف كيف تاع 3 شهور هذايا. شوفوا يا البنات قداش تحفة تحفة تحفة. 3 mois هذايا، اي 3 mois هذايا من تيكس بابي، اهوكا يفطق. شوف. خذيت لها ال salopette هذيا جاتها هي اما كبيرة شويه، تحسها هكا، قلت نخليها لها. هيا style grenouillère هي. شفتوا البنات قديشها محلاها؟ شوفوا الجين متاعها ياسر ياسر يهبل ومحلاها، صغيرونه راهي، تشوفوهاش هكاكا صغيرونه على الاخر. البنات هذايا وهذايا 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 les 5 pièces هذوما خذيتهم على 25 دينار، alors que هو يبيع في الكعبة 10 دينار. خذيتهم هذوما على 25 دينار. لا والله هذايا انا عجبني والكل خذيته gratuit. هذوما خذيتهم على 25. حاسيلو تلقاو راهو يا البنات، تلقاو عنده برشا برشا حاجات، سامحوني، تلقاو عنده برشا برشا حاجات راهو au choix، فما روب نتاع عرايس، برشا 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 حاجات. انا الحقيقة هذاك الكل ما كانش وقته، ما حسيتش وقته توا باش ناخذه. خذيت هذايا، هذه خذيته على دينار. شوفوا محلاه محلاه والله يا البنات محلاه. وخذيت هذايا، شوفوا محلاه البنات، يفطق. نلقى معاها الوحدة نتاعو، حاطه هو الوحدة نتاعو هكا، juste انت تنسق لها pull bleu، jaune، rose، هكا bois de rose، beige clair، يجي معاها اي pull. شفتوا محلاه البنات؟ معاهم هذوما الوحدة نتاعو. هذه البنات خذيتهم على 2000 الزوز، هذه على دينار. نجيو لهذوما، هذوما حطيتهم مع بعضهم على خاطر الفرز نتاع المراول النص حاطهم مع بعضهم. انت حلو افرز. انا قلت لازمني ناخذ لها في ال blanc باش نسق لها اي jupe، اي بونطالون، اي شورت يجي معاه. هذايا شوفوا محلي البنات، شوفوا قداش يفطق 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 ال pull هذايا. شوفوا لي هذايا جاوها محلاهم محلاهم محلاهم. انا راني غسلتهم وقستهم لها، معناها قستهم لها الكل، ما نجمش نستنى. وخديت كي خو هذايا اما في ال design هذا. شفتوا محلاه البنات؟ هما محلاهم هذوما. الكعبة على 3000 الحقيقة ما نقصليش، خلالي الكعبة على 3000 خاطر قال لي ما فيهمش، و déjà معناها ساعدني في الاخرين والكل. donc هذوما خلالي خذيتهم على 3000 هاكا les trois هذوما. وخذيت راني وحدين اخرين، اما هذوما حسيتهم يعني مش نتاع دار هكا كي باش نخرجها والكل، لبسها حاجة كي هكايا هكا مزيانين. والكل البنات راهو الكلهم H&M، معناها ال coton نتاعهم ياسر ياسر حنين ويهبل يهبل يهبل. باهي لهوني جيت، خلي لي هذوما، زيد هذوما هذوما وهذوما وهذوما. توا نجيكم لهذوما، هذايا زاد مع هذوما. هذوما البنات الكل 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 على دينار، على دينار. قلت خليني ناخذ لها هكا des pulls والكل. les pulls هذوما نتاع دهار basique على الاخر، عرفتك تلبس كي تسخن الدنيا البس وحط. هذه على دينار، شوفوا ال design اللي فيه. هذه على دينار، هذه على دينار. شوفوا يا البنات جدد جدد جديدين، شو هذوما مازلت ما اختلتهمش الحقيقه، جديدين يهبلوا. هذه زاده من Benetton، يفطق يا البنات، ما هوش كبير راهو غير الكاميرا مكبره فيه. على دينار زاده كيف كيف، هذيا زاده كيف كيف. هذوما للغسيل. هذيا خذيته مع هذوما، خذيته مع هذوكم. وهذيا عجبني على الاخر، عجبتني الكتيبة اللي فيه والكل. bon هذه كبيرة عليها شوية نتاع 6 mois، 3 6 mois هكاكا، selon الكبر نتاع ال bébé معناها وزنه والكل. عجبني على الاخر، قلت نستحق نلبسهولها. عجبتني الكتيبة اللي فيه وال couleur نتاعو ياسر ياسر محلاه. شوفوه البنات، وفيه ال rouge bordeaux الكتيبة. وهذو ما زاد كيف كيف على دينار. على دينار. وخذيت لها هدايا الشورت هذايا يا البنات، راهو cute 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 على الاخر. taille haute البنات، ها قولوا بنتي ما تلبسش taille haute. taille haute هذايا. وخذيت لها هذايا على دينار، وخذيت لها زاده هذايا. شوفوا يا البنات يفتق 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 هكا. وخذيت لها هدايا، انا قلت كي شفتها غاديكا حسيت هكا بتاع بحر متاع، شوفوا محلاها يا البنات تهبل. هدية على 2000. bon تحسها كبيرة شوية، ما نعرفش حسيتها، اما محلاها محلاها على الاخر. شوفوا الالوان اللي فيها صيافي هكا. هدية على 2000. باهي هوني presque نكون كملت الحاجات هذوما، وجيت باش نوريكم هذوما. البنات انا قلت نتاع خرجه هكا في الصيف والكل ينفعوا. خذيت les pulls هذوما، هذيا من Primark، at Primark من ديزني. هذيا هاكا فيه ميني، هذيا خذيته على 3000، وهذيا زاده كيف كيف على 3000. هذوما قلت نلبس عليهم شورت ولا حاجة، هذوما نتاع خرجه هكا قلت. شوفوا لي هذيا يا البنات، شوفوا ال combine هذيا، شوفوا قداش محلاها، شوفوا الالوان اللي فيها ياسر ياسر محلاهم. هكا قربت لكم الكاميرا، محلاها محلاها على الاخر. شوفوا الزينة اللي هوني هذيا الاولى. شوفوا هذيا، شوفوا هذيا يا البنات، بربي هذيا كيفاش تتلبس، والله العظيم صدقوني تفتق يا البنات، تهبل تهبل تهبل. الكل هاكم فيهم، شوفوا محلاها. شوفوا الدانتيل اللي هوني، كم نعرفش ساطعوا الفلاش والكل، هو الهوني خير. شفتوا البنات محلاها. اي اي وسع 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 وسع. شوفوا الزين هذا، شوفوا بربي بربي والله العظيم انا غير c'est bon كهو فات الفلوس، ما فماش، مشينا على قضية لقيت هذوما شرينا وروحنا. لو كان نلقى كنت نروح بها الكل، tellement ولا تهز حاجة على اختها. شوفوا هذا محلاها محلاها على الاخر، والوانها ياسر ياسر يهبلوا. شوفوا هذه، شوفوا هذه البنت، بربي بربي وين باش تلقاوه الزين هذا. هذوما البنات ما تراوهمش طيحوا، يقعد juste كان هكا، فهمت، يتكبسوا بال couche، تقعد juste ال robe هكايا. هذا زاده كيف كيف، شوفوا الكلهم H&M. شفتوا محلاه الهوني فيها شوية صفوريه، كيف نغسلهم تو بالصابون الاخضر تتنحى. محلاها محلاها زاده هذه. وخليت هذه تا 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 تا. هاوكم الكلهم 3 mois 6 mois هكاك، entre 3 et 6 mois. شوفوا هذوما تو نغسلهم ونحددهم ونعلقهم في cintre. محلاها محلاها على الاخر. هذه خذيت كعبتين، خذيت الكعبة هذه وخذيت هذه تا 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 تا. شوفوا لي البنات عليا راهم يفتقوا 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 على الاخر. شفتوا ياسر ياسر محلاهم. حسيلو البنات هوني كملت المشتريات. بالحق راهو ال qualité اللي تلقاوها في الفريب jamais مش تلقاوها في جديد. كونش معناها باش تمشي تاخو قطعات من Kiabi، من ما نعرفش انا LC Waikiki، ما نعرفش H&M ما عادش قالوا. donc الحاجات هذوما الفريب فرصتنا، الفريب نجم تعيد منه. بالحق راهو فيه حاجات impossible باش تلقاهم في جديد، ك série كاسرونات هذوكم. وزيد ال qualité نتاع القماش ياسر ياسر top top على الاخر. ما تلقاش هكا الناس كل لابسين منهم، والناس كل des pièces uniques. بالحق محلاهم محلاهم. كما قلت لكم امشيوا للفريب، امشيوا فركسوا شوفوا، تلقاو برشا حاجات ياسر تهبل وياسر مزيانه. والله قلت لكم تنجموا تاخذوا توادل العيد لاولادكم من غاديكا، تغسلوها وتحددوها بالكدا ترجع جديدة جديدة. d'ailleurs شوفوا يا البنات on dirait مش ملبوسين، شوفوا بالحق راهم جدد جدد على الاخر، ومع انهم مش مغسولين. donc انت كيف تغسلها وتحددها بالحق. تلقاها جديدة، حتى الجين نتاعها قاعدة جديد، لا محكوكه وملبوسه ومهدرشه والكل. لا d'ailleurs هما نتاع صغار، donc ما نتصورش انا باش يقطعوا ويفسدوا. حاسيلو ياسر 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 محليهم. الهوني نوصل بكم لاخر الفيديو، ان شاء الله يا ربي يعجبكم، ان شاء الله ينال رضاكم، نبوسكم بوسه كبيره.